السلام عليكم، مرحبا بكم معايا dans une nouvelle vidéo. نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم خير. حبيت نشكر كامل اللي دخلوا عندي جدد، نقول لهم مرحبا بكم، والقدم نقول لهم دار داركم bien sûr. وجميلة اختكم راني خارجه انا من الهنود الحمر، انا حين نشري الحليب، كمل لنا الحليب، غادي نشرو غير نروحو station d'essence. Alors الحال شوية راه البارد اليوم، mais ça va ça va، زعما كنت تمشوا فيه. Déjà هنا في LA ما كانش كاع البرد بزاف. المهم ça va، راكم معايا لاباس؟ انني فرحانة، حكيم راه قريب ان شاء الله يجي، ربي يجيبها بخير بالصحة والهنا. وهذه هي، هادو هما هذه حومتي، جولة في الحومه. مريومه يا بنت الحومه، شوفي هذه هي الحومه تاعي، انا نسكن منا، نسكن لهيتا. وروحوا روحوا روحوا روحوا، هادو هنايا عباكم هنا c'est des parties، كاين شناوه يسكنوا في اسبانيول et tout و les Américains، شغل مخلطين، بصح هنايا بزاف شناوه في هاد الاخر. خاطره هذيك انحرقت هذيك l'appartement لهيتا، هنا الحرق يدير بالخف، غير هكا دير النار تشعل. المهم نقعدوا فينا هذا ال vlog انا ووليداتي، ربي يخليهم لي ان شاء الله، مع اللي راهم قريب يدخلوا l'école. وهذه هما ça y est، عاد غير يكمل الكريسماس يولوا يقيسوا في الشجر، ماشي يروحوا يقيسوهم في كاش بلاصة ولا غير عند الباب ويزرطوا. هما ثاني كبر مسخين على بالكم، غير الدولة اللي قايمة بيهم وتنقي موراهم، والدولة واقفة. ها قارعوا، وراكم رايحين؟ هذا الانجليزية غير حدا داري، كاين انجليزية مورايا وانجليزيه قدامي، جماعة بعيدة. هذه هي، حبيت نشكركم pour vos commentaires، merci beaucoup، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. C'est un énorme plaisir، واحد الفرحة تقبضني والله، des fois j'ai les larmes aux yeux كي نقعد نقرا في ال comments تاعكم. You are the best، ما عندي ما نقول لكم، نبغيكم نموت عليكم، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. هذه هي، قعدوا معايا في هذا ال vlog. راني الشوابنيه هنا، خطره جينا فوطينا في ال church، يديروا لهم بلايص هاك. ها قارعوا ماما، قارعوا، راحوا. ايه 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 ايه، حي قارع ماما قارع. اقعدوا معايا ولادي، راهم في شحال ما خرجوش، عبالكم حق الله الا راهم هايجين، راهم ينكسوا على نص كرع، surtout الصغير. آه يا هيا لا نعرفوا هنايا تكملي من هذيك الطريق تخرجي في الطريق الكبيرة. كي تخرجوا في الطريق الكبيرة تسيبوا الحوانيت وتسيبوا هذا، c'est un parc. هنا ولدي كان يدير الكاراتي، هنا ولدي كان يدير الكاراتي، وتسيبوا des hôtels هنا. C'est la plupart كاين، هاي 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 هاي، قرعوا قرعوا، هنا la plupart كاين motels. هذه سيرز، هنا يصنعوا السلعة تاع سيرز. هذا سيرز c'est un très grand magasin في الماريكان، يبيع ال fournitures وكاع. لهيتا ولدي كان يدير كاراتي كل اربعة العشيه، منا تلقاو les parcs، تلقاو النشاط، برجر كينغ ما ياكلوا الناس. هذه هي الحومه تاعي انايا، انا سكن في حومه شعبية ماشي تاع ال high class et tout، mais الحمد لله يا ربي tranquille calme. هذا c'est un petit motel، motel كاين اوتيل وكاين motel. Motel جاي هكا على برا ويجور les prix تاعه رخاص على l'hôtel، mais ça va. ها كوسكو، بغيت نروح لكوسكو، ها وين كوسكو، بغيت نروح لكوسكو. ها ساعة حاكم ندير كارطه معاه تاع كوسكو، وانا تاعي ودرتها. ها ولا برجر كينغ، تروحوا شوية تلقاو ماكدونالد، تروحوا شوية شغل وين ما تروحوا. انا غادي نروح غير هنايا station d'essence، برجر كينغ راهم بلع، غير كاين غير drive through، غير ترفدوا الماكلة وتروحوا. وضروك تليفوني مش عارفه اضربها، هادو les iPhone 13 عندهم 13 عندهم واحد العفسة بزاف، على بالكم ضربها بهبله، l'écran ولا كبير ولا عيط للناس. Mama, the video said to like 5 million people with هبلت على iPhones. بالك. No, هبلت. 5 million people with iPhones have their phones glitched in that way, Mama. على بيها هي فيها واحد العفسة، فيها بزاف صوالح هذا الايفون 13، وانا ما عنديش مع la technologie بزاف. واحد يقول كلمة صح، نعرف نشعل نطفي ندير فيديو، that's it. كبر l'écran، كي كبر l'écran وليت غير نعبز، وين عبص عيطت ل 911. حنايا باش نفهمكم 911، الا تغاشيتي عيطي ل 911، دخلوا عليك خيان عيطي ل 911، وين ما سحقيتي عيطي ل 911، هي ال emergency هما يرسلوا لك. ايا حتى كي قالت لي الو كيفاش نقدر نعاونك، انت قلت لها no I'm. Sorry. قلت لها my phone is glitching. قالت لي شتا هو؟ Someone is bleeding. هي قالت لي شتا هو؟ واحد راه يسيل له الدم. قلت لها لا لا لا، someone is glitching. ياسين تعقل خطره سبت 5 دولار هنا. Yeah. قلت لها لا لا لا، قلت لها my phone is glitching. ايوه، هي تقول لي عندكم la police. احنا قاعد نعرف. ايوه، انا نقولها Oh, that's a medical supervisor. Fire department. Yeah، هذا هو ما 911. ايوه، انا نقولها That's a supervisor. Yeah، وانا نقولها لا، تليفوني تليفوني راه ضربها بهبله، وهي تقول لي واحد راه يسيل له الدم. على بالك ما جات تفهمني غير بيا ترسل لي l'ambulance. المهم هذا هو، احنا انا رايحه غير هنايا نشري انا رايحه غير هنايا نشري الحليب، نشوف اللي عندهم البيض ودراري شو تشيبس ولا كاش حاجه ونرجعوا. اقعدوا معايا. A motorcycle. هذه هي la station d'essence اللي مقابل الدنيا. كاين بزاف حوانيت، بصح كاين حانوت اللي على ما نروحولوش. ياسين، على ما نروحوش الحانوت اللي نتايا؟ بصح. Yeah. Okay. Hello, فيها القهوة. Hi. Can you wear your mask? الصودا خايبة، نشري الصودا دولار ال paquet تاع الصودا. نشري حليب، هذا الحليب complet وهذا 1% تاع les régimes. هاي شوفي شحال هذا. شوف، il faut faire toujours attention. هذا 18 من قدام وهذا 25 مرة ولا. Bien sûr راح ندير 25. يونس، come here. ما عندهمش البيض. Oh, you found it? Yeah. Okay، ما عندهمش البيض. بيض هذا اي كان خاصني البيض، ما عندهمش. هيا معليش، هذا يبيع غير صوالح خفيف، قهوة، جاتو. هذا ما عنده ice cream، Häagen-Dazs ice cream عندكم في الدار guys. يبيع شوكولات. هاي جبتو تاكي هاي. بالك نشري واحد هذا كبير. Oh, I. صح. Okay، شحال دير هذيك؟ Like $2. Oh, maybe you want this. هما راح يشرو بدراهمهم. تقول شنو شكون باغيين؟ I want this and this. لا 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 لا، حاجه واحده ياسين. شريت الحليب، شرينا تشيبس، شرا الشوكولا، parce que الحليب امنو جاتني على ويونس شرا هذا، جاتني على الكغاتان تاع البطاطا. تعرفوا جا في قلبي، قلت والله نروح نشري الحليب. عندي غير شويه، ما عنديش بزاف. وانا ولدي يونس بزاف يشرب الحليب، بصح ياسين يشرب تاع ال almond، تاع les amandes. هيا صحيح، ما انت ما تشريش حاجه good. Where's it? Wait, it's a هاي trash can. هاي trash can. هيا. It's healthy. It's healthy, I know, but it does is not good. المهم هنايا من بعد اللي دخلت، كما قلت لكم راني هابله على ال gratin pommes de terre. شوفوا هنايا قضبت la pomme de terre، شوفوا كي قطعتها. هنايا راه عندي غير ثلاث حبات بطاطا، je sais pas راهي الظلمه هكا. المهم انا قطعتها بهذا الاله هذه كي الاخر شغل تواسوها باش تجيكم رقيقه كي من هكا، قد تقطعوها رقيقه كيما نقطعوا تاع تشيبس وكاع. راني راح ندير cream cheese. هذا la pomme de terre ما فيها هذا le gratin ما فيه comment dirais-je، ما فيه لا crème fraîche لا والو. وهنايا درت الحليب بزياده، ودرت هنايا عندي كيما هذا الفرomاج اللي مضاري نخدم به معاكم، داير كي الكيري و je sais pas quoi. درت هنايا une bonne quantité وعلى حسابكم، ما تواسوش. درت شويه ملح، وهنايا حرزوا الملح. شوفوا انا الكراتان تاعي على قد ما كنت باغيته، درت الحرور على قد ما كنت باغيته، جاني مالح زقوم. والله ما ذقناه، ما كليناه، ما والو. قصته هذه باش نكون صريحه معاكم. La touche اللي تزيد فيه بنه كبيره هي la noix de muscade. ودرت حبه بيض، حبه البيض التاليه، parce que عند الحانوت اصلا ما لقيتش البيض. هنايا ميكسيت le tout، والثوم ما غاديش نديرها هنايا، غادي نقطعه en lamelles، نقطعه في البطاطا، parce que كون نديره في الاخر ونميكسيه راح يعطي واحد l'arôme قاطعه بزاف، غادي يعطي واحد ال flavor قاطعه بزاف. Alors ميكسيت كلشي وحرزوا الملح، parce que انا البطاطا خضراء في الماء، كي راهي في الماء راه فيها الملح. قلت باش ما تكحلش. ساعة جاو مالح مالح. هنايا نشفت البطاطا تاعي bien، قلعت منها هذاك الماء وقطعت الثوم كي من هكا، sinon ما ترابوهش، كون ترابوه ما غاديش يجي ال goût تاع الثوم قاطع بزاف. قطعت ربع سنات ثوم مع ثلاث حبات بطاطا. انايا من عشاق الثوم، نموت على نطيب الثوم، ما على باليش بالبصل، بصح الثوم je suis fan تاع الثوم. المهم قطعته bien ورايحه نزيد ال mixture تاعي هذيك الاخر. وحرزوا الملح، حرزوا الملح. شوفوا انا نقول لكم parce que راني على قد ما كنت باغيته على قد ما جانيش، جا مالح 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 زقوم. هنايا درت شوية تاع دهان، درت شوية تاع دهان، والدهان تاني مالح. شوفوا الفرماج مالح، الفرماج تاع من بعد اللي راح نزيده مالح، كلشي مالح، وانايا زدت الملح. du coup خطرتي الاولى العمى قضبني ولا ما على باليش و je sais pas. المهم هنا j'ai خلطت كلشي بالفرشيطه، انا نبغي نخدم بيدي على بالكم، غير قدامكم راني حشمت. درت la pomme de terre تاعي هنايا نشوف في روحي لاني نبان ولا لا. لا الحمد لله، غير التليفون راه يبان. درت la pomme de terre تاعي فيه هنايا un plat، وراني شاعله ال four تاعي على 190 درجه سلسيوس، ولا عايشين في الماريكان 395 فahrenheit. هذه هي. وزدت فوقها تاع الدهان، انا نبغي الدهان هكا يجي الشباب، surtout هذا الدهان تاعنا مالح وشي مدهن بزاف. OK، ما ديروش الزيت، الزيت يجي واحد ال flavor فيه، ما يجيش واحد ال goût فيه، يجي ما يجيش شباب. هذا هو. درته في le four، تغطوه بال papier aluminium، وخوتكم ما عندهاش papier aluminium. عييت نحوس عييت نحوس والو، ضربت الدنيا. ومشي انا ال genre اللي ما نواسيش. كان عندي parchment paper. parchment paper هو papier de cuisson، papier de cuisson هذوك اللي نواسوه. درته فوقه ودرت un plat وزيرت عليه هذاك le plat، شغل deux plats هكا زيرت عليهم باش la vapeur ما تخرجش. المهم هنايا après 3/4 d'heure، ساعة غير ربع، جبت هذا الفروماج. انا ال fromage râpé نشري grande quantité ونديرها في ال congélateur باش غير نسحقها نخرج ونصيب le fromage تاعي واجد، ما نضليش نحوس روحو شري لي روحو دير لي. كيما شفتو الحوانيت شوية بعيد وكاع، وما نضليش ثاني. l'essentiel انا نبغي كاع صوالحي يكونوا في داري، معليش في ال congélateur ومعليش رانا في وقت ال congélateur، كاع الناس يكونجلو حتى الخضره. المهم عاود رجعتها في le four le temps اللي واسمه اللي حمار هذاك le fromage تاعنا. ها هو le gratin تاعنا، ما تامنوش عقلكم، واحد الريحة تاع الثوم تاع la noix de muscade من برا، هاي قالك من برا الله الله ومن جوا يعمل الله. ما جا مالح مالح مالح. قسناه عندكم كيفاش جات هذيك la sauce، خليتها غير يبرد شوية باش هذاك le fromage يزيد يتقل شويه. alors ولادي باتوا بلا حشا، قولوا الحمد لله. شريت لهم هذاك التشيبس وشريت لهم وزدت عطيت لهم شوية حليب بالشوكولا وهذوك les jus اللي شريتها لهم، قولوا الحمد لله. وانا والله الا كليت حبه حلوة ورحت رقدت، معليش ça fait partie de mon régime. هنايا كانت الكارثة كي ذقته مالح مالح، العمى العمى قضبني وخلاص. المهم هذا هو le gratin تاعنا، جربوه وحرزوا تنقصوا الملح. قالك ماما تقولي الملح كي ينقص نطيقو نداووه، بصح كي يزيد ما عندوش نطيقوش نداووه. الحمد لله حكيم ما كانش هنايا، sinon تنقري شكون راه داير فيا حاله. هذا هو وهذا هي. ها راني هنا راني نقول لكم انا صايرة راني راح نقيسها، c'était catastrophique. نتمنى لكم كل خير في حياتكم. جربوا هذا ال gratin، il est juste trop trop bon. غير ما تغلطوش البطاطا تاعكم باش تطيب bien. كملتها بالحلوى. ربي يخليكم ليا، نشوفكم dans une nouvelle vidéo، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كانت معكم جميلة اللي تبغيكم وتموت عليكم. ما تنساوليش ال like وال partage bien sûr الا عجبكم les vidéos تاعي، ولا بغيتو نطلعوا القناه.